السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. اهلا بكم في قناتي باترون ستايل. انا منى، وهنتعلم مع بعض في القناة طريقة رسم الباترون الايطالي والقص على القماش والتقفيل كمان على المكن، وازاي نستخدم المكنة الصناعي ومكنة الاوفر. كل ده هنتعلمه مع بعض. النهاردة هو أول فيديو في سلسلة تعلم الباترون الإيطالي، وهنبدأ بباترون الجيبة الصك. بنات كتير جدا بتخاف من ان هي ترسم الباترون، وبتبقى محتاجة من كتر الفيديوهات اللي موجودة على اليوتيوب. ان شاء الله النهاردة هنبقى مع بعض هنتعلم خطوة بخطوة. بنبدأ مع بعض نجهز الأدوات اللي هنستخدمها. انا هنا استخدمت ورق جرايد. الورق جرايد ده انا بجيبه من مكتبة الوان او مكتبة كاميرا 9، او ممكن تقدر تشتريه جملة من باب الشعرية اللي هو سوق الورق هناك. بتشتريه بالكيلو. انا هنا كمان استخدمت مثلث ارسطو. مثلث ارسطو ده بيبقى مهم جدا علشان خاطر بيديكي خطوط مستقيمة مفيش فيها اي ميل، وده مهم في الباترون. اول خطوة بنبدأها في رسم الباترون ان احنا بنعمل فريم على حدود الورقة. الحدود دي بتساعدنا ان احنا نرسم جواها الباترون واحنا متأكدين ان احنا بادئين بخطوط مستقيمة مفيش فيها اي ميل. ببدأ على شمال الورقة، بدخل مسافة 2 سنتي من على الحرف، طبعا باستخدام مثلث ارسطو. ده بيخليني ان انا متأكدة طبعا خط مستقيم. بقف على رقم 2 في المثلث وبشد خط على طرف الورقة، وبكده ده بقى خط البداية بتاعي. زي ما انتم شايفين كده انا بحاول انا اظبطه بالظبط. كمان من فوق بنزل حوالي 4 سنتي برضو باستخدام المثلث، وعلى يمين الورقة بدخل مسافة 5 سنتي. دي انا عملتها في اخر الفيديو، ان شاء الله هتشوفوها برضو وانا برسم الباترون. كل المسافات دي هي خطوط مهمة جدا يا بنات، وبتساعدك جدا جدا. نقطة البداية أنا بسميها A، ودي اللي بيخرج منها ربع دوران الوسط زائد مقدار البنسة، وباخد منها كل المقاسات. وبنزل من A مسافة 18 سنتي عمق الهانش أو طول الجنب. طبعا المقاسات دي يا جماعة بتبقى متغيرة على حسب المقاس اللي انت بتعمليه. وهسمي النقطة دي B، والمفروض ان النقطة دي نقطة B بيطلع منها أو بيخرج منها ربع دوران الهب. وعلشان نظبط بالظبط ان يبقى الخط اللي هو الدوران الهب ده يبقى مظبوط، بنبدأ ان احنا ناخد مقاسات. بننزل من عند الخط اللي هو الايه، بننزل كذا مرة بنفس المقدار اللي هو 18 سنتي اللي هو عمق الهب، علشان ابقى متأكدة او زيادة تأكيد اكتر ان الخط ده مستقيم، او الخط اللي انا هاخده بالعرض ده هيبقى مستقيم. والطريقة دي يا جماعة مهمة جدا، وبتساعد برضو مع باستخدام الادوات اللي هو المثلث او كده، بتساعدك ان انت تاخدي المقاسات مظبوطة، او ان الباترون بتأكدي مع نفسك ان الباترون بتاعك مظبوط. فانا نزلت من عند النقطة A للنقطة B عمق الهنش او طول الجنب بمقدار 18 سنتي، وخدتها على كذا نقطة وشديت خط، وده هيبقى ربع دوران الهب. مهم جدا يا بنات ان احنا نسجل على الباترون بتاعنا كل البيانات، علشان يبقى واضح معانا الخطوة دي جت من ايه والخطوة دي لايه، وده هيسهل معانا جدا الباترون. هبدأ انزل من النقطة ايه، نقطة بداية الباترون عندي الطول الكلي للجيبة. الطول الكلي للجيبة هو بيبقى من عند الوسط لحد الطول اللي انت عايزاه. فانا عندي نقطة ايه اللي هو نقطة بداية الباترون، هو ده نقطة الوسط او خط الوسط او دوران الوسط، وبنزل منها هو الطول الجيبة. طبعا هنا انا واخده الطول هو نموذج صغير جدا، لكن انت بيبقى عندك الطول اطول من كده بكتير. ممكن يوصل الطول معاكي المتر، في بنات بيبقى اطول من كده. ممكن كمان الورق ما يكفيش معاكي الطول، ودي نقطه مهمه جدا. الورق ما يكفيش معاكي يجيب الطول الكلي، فلازم تكملي الورق ده بورق تاني وتلزقيه عشان يبقى عندك الباترون بتاعك كامل. ما ينفعش ان انت تقولي ان انا ازود على القماش او اطول على القماش، وكل الخطوات دي احنا هنعرفها وهنشوفها في فيديوهات تانية. في موديلات ينفع ان انا ازود على القماش وما ازودش على الباترون، ولكن من الافضل في جيبة الصك ان احنا لازم نحط الطول كله على الورق، وبعد كده نبدأ ان احنا نحطه على القماش ونقص على القماش. هنبدأ ندخل من النقطة ايه. هنا انا دخلت
من عند النقطة ايه هناخد بعد كده ربع دوران الوسط زائد مقدار 3 سنتي مقدار البنسة. وطبعا ما ننساش ان احنا نأكد على دوران الهب ان احنا واخدين ربع دوران بدون اي براح وبدون اي زيادة. الزيادة فقط بتبقى موجودة في دوران الوسط وهو مقدار البنسة، برضو مفيش اي براح. الجيبة الصك ما بقاش فيها اي زيادة، هي بتبقى عبارة عن قالب واخد شكل الجسم بالظبط، ما ينفعش ان انا ازود فيها اي براحات سواء كان في الوسط او في الهب. وعند خط الوسط انا بطلع من عند النقطة A1 مسافة 1 سنتي لأعلى، وبسمي النقطة الجديدة دي A2. بعد كده بوصل النقطة A2 النقطة الجديدة بدوران الهب اللي هي نقطة B1 باستخدام الكيرف طبعا، لان ده منطقة كيرف مش منطقة مستقيم. يعني الخط اللي هو من عند الوسط لحد الهب ده كل ده منطقة كيرف على الجسم الطبيعي، هي واخدة شكل الكيرف، فانا بستخدم الكيرف. ولكن من عند بداية خط الهب لحد طول الجيبة من تحت دي منطقة مستقيم عادي، استخدم المسطرة او استخدم المثلث، استخدم اي اداة خليني انا اشد خط مستقيم لغاية تحت. المسافة من تحت من عند الرجل او من نهاية الجيبة من تحت بتبقى قد ايه؟ بيبقى نفس مسافة ربع دوران الهب. يعني مثلا لو ربع دوران الهب انا واخداه طلع معايا 20 سنتي، فانا بقسم باخد نفس المسافة وبحطها كمان عند نهاية الجيبة من تحت بتبقى 20 سنتي. كده يعتبر الجزء الاسفل في الجيبة انتهى وخلص، مفيش فيه اي مشكلة. الشغل كله معايا بيبقى في خط او دوران الوسط، ولاننا شغالين في الباترون الامامي فالبنسة بيكون مكانها على مسافة بعد النقطتين او البعد ما بين نقطتين بروز الصدر. بقسم المسافة البعد ما بين نقطتين بروز الصدر على الاتنين، وباخد من عند النقطة A وبدخل جوه في الباترون على خط الوسط المسافة، وبسمي النقطة الجديدة دي E وده بيبقى مركز البنسة. ونقطة E بدخل من جنبها 1.5 اللي هو نص مقدار البنسة على اليمين، والنص التاني على الشمال 1.5 برضو. طول البنسة في الباترون الامامي بيبقى ثابت 10 سنتي مش اكتر من كده، فبنزل من عند النقطة E خط مستقيم 10 سنتي وبوصل خطوط او الجناب بتاعة البنسة اللي هي النقطتين اللي حواليها اللي هي 1.5 و1.5 بالمركز البنسة من تحت. باخد بعد كده الكيرف بتاعي وبوصل النقطة A2 بالنقطة E، ودوت بسبب ان خط الوسط عندي في الطبيعي ما بقاش خط مستقيم، بيبقى من عند الجناب كده في ميل شوية، فالسبب الميل ده هو اللي بيخليني ان انا ارفع 1 سنتي اللي هي نقطة A2. فالواحد سنتي ده بتعمل معاكي تريحة في اللبس وبيخليش الجيبة اللي هي الكمر بتاعها يبقى ساقط معاكي، يبقى مظبوط. فبوصل النقطة A2 بالنقطة E اللي هو المركز البنسة بالكيرف عشان الخط الوسط عندي بالكيرف. كده انا يعتبر خلصت الباترون الامامي بالكامل، وهبدأ دلوقتي الباترون الخلفي. طبعا انا بقفل المستطيل اللي انا كنت بقول لكم عليه في اول الفيديو، الخطوة بتاعت 5 سنتي انا كده بقفل المستطيل. الباترون الخلفي بيشبه الباترون الامامي ولكن باختلاف في كذا نقطة، زي مثلا مكان وجود البنسة، طول البنسة. هنبدأ الباترون الخلفي من اعلى نقطة فيه ونقطة دوران اللي هي نقطة دوران الوسط، وهسميها A، وهنزل منها برضو نفس المقدار بتاع عمق الهنش او طول الجنب 18 سنتي، وهنفذ نفس الخطوات ان انا اخدها على كذا نقطة بعيدة علشان ابقى متأكدة ان خط دوران الهب مستقيم ومفيش فيه اي ميل. ودوران الهب انا باخده ربع دوران الهب بدون اي زيادة براح فيه. وكده انا بنفذ نفس الخطوات اللي انا عملتها في الباترون الامامي، مفيش اي اختلاف لغاية دلوقتي. هبتدي بعد كده ان انا اخرج من عند النقطة A ان انا اخد ربع دوران الوسط زائد 3 سنتي مقدار البنسة زي الامامي بالظبط، مفيش اي اختلاف. وهسمي النقطة الجديدة A1، ومن النقطة A هاخد الطول الكلي للجيبة، وهسمي النقطة الاخيرة D.
ومن النقطة دي اللي هي نهاية الجيبة هاخد نفس مقدار ربع الهب، وهقفل الخط بالمثلث او بمسطرة لان هو مستقيم مفيش فيه اي كيرف. وطبعا انا مش هنسى ان انا اسجل البيانات على الباترون علشان ابقى كل خطوة واضحة معايا. نقطة الدوران الهب هي البي، وخرجت منها مقدار ربع دوران الهب بدون اي براح اللي هي البي 1. وطبعا الطول الكلي للجيبة اللي هي نقطة دي. هبدأ من عند النقطة A ان انا اظبط ربع دوران الوسط زائد 3 سنتي مقدار البنسة، وهطلع من النقطة A نفس الخطوة اللي انا عملتها في الامامي 1 سنتي الاعلى، وهسمي النقطة الجديدة A2، وهوصل النقطة A2 بالنقطة B1 بالكيرف اللي هي خط الوسط بخط الهب بالكيرف. دلوقتي انا عايزة احط البنسة في الخلفي بتختلف عن الامامي ان هي وجودها في منتصف خط دوران الوسط بالظبط. بقسم المسافة على الاتنين، وده بيكون مكان راس البنسة اللي هو E، وبنزل منها مسافة او طول البنسة اللي هو بيكون 14 سنتي، وده بيبقى تاني اختلاف عن الباترون الامامي. وبقسم طبعا البنسة لواحد ونص، واحد ونص على جانب خط او نقطة E، وبوصل النقطة A2 بالنقطة E اللي هو بيبقى ميل الدوران الوسط. كده يعتبر الباترون الخلفي انتهى، ولكن في خطوة مهمة جدا في الباترون الجيبة السقف الخلفي، ان احنا بنبقى محتاجين حاجة تدي براح لينا واحنا ماشيين، لان احنا ما زودناش اي براحات فوق، وبتبقى هي واخدة شكل القالب بالظبط. فبنعمل فتحة من تحت من عند خط الوسط الخلفي. بيكون الفتحة دي مش ثابتة، ممكن تعمليها بتبدأ معاكي من 18 سنتي لحد 25. طبعا بتبقى مراعاة طول الجيبة قد ايه، لو هي الجيبة طويلة لحد تحت خالص لحد طول رجليك للأسفل فمش مشكلة لو انتي عملتيها 25 سنتي. لكن لو الجيبة قصيرة 25 ده هيبقى طويل قوي، هتبقى الفتحة كبيرة قوي فبتقلليها. كمان الفتحة بيبقى ليها عمق، العمق دوت بيبدأ من عندك من 4 سنتي. كده المفروض ان انا هفرغ الورق ده، وهاخد الباتون الامامي لوحده والباتون الخلفي لوحده علشان ابدا ان انا احط على القماش وان انا اقص. ولكن في مرحله مهمه جدا قبل ما انا افرغ الباترون، ان انا اعمل مساحات الخياطه. مساحات الخياطه دي خطوه مهمه جدا ما نقدرش ان احنا نستغنى عنها، لان ده انتي بتعملي لنفسك خط مسافه مثلا 2 سنتي، وده بيبقى الطبيعي ان هو يبقى 2 سنتي، مش الاحسن ان هو يكون اقل من كده. علشان خاطر لسه في اوفر هيتعمل، لسه هيبقى فيه هتخيطي. ما ينفعش ان انا اخيط على حرف الباترون بالظبط، فرضا ان المقاس محتاج ان انا ازود شويه، فرضا ان انت بعد كده بيبقى فيه زياده في الوزن او لخبطه في المقاس، فانت بتحتاجي ان انت بيبقى فيه وسع في الجيبه عشان ترجعي تبقى الجيبه تلبسيها في اي وقت. فالحاجات دي كلها لازم تراعيها. مساحه الخياطه يا بنات مهمه مهمه مهمه. فانا بحط مساحة الخياطة 2 سنتي على الخط المستقيم بالمثلث، بمشي 2 سنتي بغلفه كده، بعمله زي كفر. والكيرفات باخد بالي ان الكيرف انا مش بمشي بمستقيم، بمشي باخده على منحنياته، يعني باخد الكيرف على المنحنيات بتاعته. فباخد 2 سنتي مساحة خياطة للخط اللي هو الخط الجنب، سواء كان من عند الهب او من عند منتصف الظهر لمكان البنسة، لان انا لسه هركب لمكان السوستة، انا اسفة، فلسه هركب سوستة في الخلف، فبعمل لها كمان مساحة 2 سنتي، ولسه انا هوضح ده في الفيديو. لكن خط الوسط هو الوحيد اللي انا ما ينفعش نحط له 2 سنتي، هو بيبقى 1 سنتي بالظبط كفاية عليه. انا لسه هركب في الوسط الكمر، فبعمل حساب 1 سنتي فقط، ما بعملش اكتر من كده. كده في الخلفي انا خلصت الوسط وخلصت الخط الجنب. هعمل بعد كده خط منتصف الظهر، لان انا هعملها ليها سوستة، فانا محتاجة 2 سنتي في الخلف. كده يعتبر الباترون بتاعي جاهز تماما، اقدر ان انا اقصه بمساحات الخياطة بتاعته، وان انا اقدر ان انا اجهزه على القماش بالظبط واقص، وهبقى مطمنة ان كل حاجة ليها واخدة مكانها، ما يبقاش فيه اي لخبطة.
مقاساتي ان شاء الله هتبقى مظبوطة. كل الحاجات دي انت بتأهلي لنفسك ان انت تبقى الخطوات بتاعتك كل خطوة واخدة حقها، علشان ما يحصلش معاكي اي هدر في القماش بعد كده او اي لخبطة في القص وانت بتقصي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم واكون انا قدرت اوصل لكم كل معلومة بطريقة سهلة ويسيرة. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم اشعارات بكل فيديو جديد انا هنزله، واتبعوا معايا سلسلة تعلم الباترون الايطالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.